الله، يا جواد يا الله، يا تواب يا الله، يا تواب يا الله، تب علينا يا تواب، يا تواب يا الله، يا ودود يا الله، يا ودود أحبنا يا الله، يا ودود يا الله، يا واسع العطاء يا الله، أعطنا من خير الدنيا وخير الآخرة، يا فتاح يا الله، يا فتاح يا الله، افتح لنا المغلقات من أبواب الخير والبركة والتوفيق. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع